Stockage vinyle ديال ال velours باش personnalisيت هاد الكاوي #بنبوزيد. العديد فيكم اللي طلبوني باش ن partager معاهم الاسرار ديال هاد المهنة هادي، وفي سبيل الله بلا ما نفهم عليك، ما نبيع لك formation، ما نبيع لك master class. يلا حل معايا عينيك وطلق معايا ودنيك. ولا كنتي بحال دوك العاقيسات اللي ما كي partageوش حتى المقادير د الحلوة مع بعضياتهم، كنعرفوكم مزيان، غير تفرجوا سير الله يجيب التيسير. الناس اللي ما شافوش المحتويات اللي قبل ديال ال flocage يرجعوا ليهم باش غادي ياخذوا اصلا معلومات على ال Cricut Design Space اللي هي هذاك ال logiciel باش كنخدموا به هذا ال Cricut Maker 3، واللي هي piloteur ديال القطيع، غير باش ما نبقاوش نعطيو نفس المعلومات. ال matière باش كنخدموا عيط ليها ال vinyle thermocollant ولا عيط له ال flex. هذا اللي غادي نخدموا به اليوم ان شاء الله، واحد النوع ديال الفينيل اللي هو كيتسمى ال velours. الخدمة ديال هذا كتختلف بزاف على هذيك اللي خدمنا مع بعضياتنا قبل، واللي هو ال iron-on. علاش كيعيطوا ليه ال velours؟ حيت مزيج ما بين الفينيل والثوب ديال ال velours synthétique. La spécificité ديال هذا بالضبط وهو انه غليظ في l'épaisseur مقارنة مع فينيل اخرين، واللي بغى يقول ان هذا الفينيل كيحتاج حرارة اكثر وكيحتاج ضغط اكثر، يعني une grande pression، كيتقطع.